انا شفت ستاد كاع يعيط فلان وفلان، انسان والله ما نعرفه، انا شفت واحد والله ما نعرفه كاع، انا ما عنديش هذا التواصل الاجتماعي، ستاد كاع يهتف عليه ورابح ماجر، ستاد كاع يصفر عليه. انقلبت الامور حكيم، ولينا كارثه، ولينا في الرداءه، ولينا الناس اللي فيديوهات تاعهم ما تقدرش تشوفهم مع العائله، فيديوهات تاعهم تاع العار والعيب يجوا في ال VIP. هادو حرام يدخلوا للستاد، هادو يفسدوا العائلات، هادو يفسدوا الابناء ويفسدوا البنات، يقولوا كلام بذيء ويجوا تلقاهم في ال VIP. والله غير حرام، والله غير عيب. انا ما كنتش حابب نتكلم، بصح كي لحقنا لهذا الشيء والله غير خلاص، ما بقات ni كرة القدم ni مسرح ni فن ni رانا في الكوارث حكيم. نغطوا الشمس بالغربال، لا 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 لا، لازم نقولوا الحقيقة، لازم الناس رانا في l'ignorance.